شاء الله راكم ملاح، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. Bon، la vidéo تاع اليوم راني حنعيا فيها بزاف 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 على بالي، donc راني حن partager معاكم واش راني حندير معايا في trousse تاع maquillage، cosmétique، soins، les shampoings، les trucs pour le corps et tout. Mais لازم نفهمكم حاجة قبل ما نبداو. Déjà الحاجة الاولى درتهم في des box هكذايا باش نقسمهم برك، مازال ما شبحناهم، مازال ما درنا لهم هذاك التول، مازال ما genre ما ديكوريناهم et tout. نوري لكم قبل، après نديكوريهم à la fin. نوري لكم كيفاش حنديروا la décoration simple، basique، مانيش حندير حاجة واو. وثاني حاجة وحده اخرى حبيتكم تعرفوها، c'est que انا هادوما les produits تسمى كي يكون حنا نهضر لكم في la vidéo نقول لكم زعما par exemple زعما انا ديت زوج cotons disques، نقول لكم non، نتوما وحده تكفيكم. C'est juste que انايا parce que كاين بزاف les produits اللي نحبهم و genre ما قدرتش نخير بيناتهم، اللي ديت plusieurs منهم. Et هذا le trousseau اللي نحن نوريه لكم، c'est les produits جدد، les produits مغلوقين. À part هادوما، bien sûr عندي الماكياج ديالي اللي ما عنديش بزاف ملي فتحتو et tout، هذا كان حنديه في des cartons هكا باك يديروه لي في la coiffeuse، مانيش حنديه genre emballé et tout. Voilà، باش تدو une idée، s'il vous plaît ما كان لا تقولوا لي ديتي بزاف et tout، parce que ديت في les normes، franchement في les normes. واذا لقيت عفايس زايدين راني حنقول لكم في la vidéo بلي هادو ما زايدين، ما تحقوش هادو ما كامل. Donc راني حنوري لكم، نمد لكم quelques conseils وحنمد لكم تشوفوا le trousseau تاعي باش تدو une idée، c'est tout. ماشي زعما نزوخ ولا je sais pas، c'est juste باش ن partager معكم باش تدو une idée على كامل هاد العفايس. Voilà، et ان شاء الله تعجبكم la vidéo، نبداوها. باش تكونوا على بالكم بلي انايا هادوما les produits كامل، trousse ديالي كامل درتو عند le magasin بي فلاور. كاين اللي رحت جبتهم dernièrement parce que كانوا خاصيني، وكاين اللي كانوا عندي déjà من قبل، كنت مخليتهم في une corbeille هكذا، كنت ندير فيها quelques produits. Mais franchement le trousseau ديالي تاع ال cosmétique درتو دقيقة الاخرى، شتو دقيقة الاخرى باش ما يتبيريماوليش les produits، باش en même temps بالك يكونوا عندي des produits ما نخسرش نشري plusieurs trucs. Donc voilà، donc رحت لتما لقيت روحي à l'aise، دخلت رفدت la corbeille بديت ندور. Même كان تما le vendeur حمزه، dédicace لحمزه، عاوني بزاف. Même كاين عفايس انا نسيتهم هو فكرني فيهم، نقول لهم merci beaucoup l'équipe تاع بي فلاور. انا كل ما نروح لتما نلقى روحي، ما نكذبش عليكم، عنده كلش، عنده كلش، une variété تاع les produits. Et voilà، donc كل وحده وعندها le magasin préféré تاعها. انا مانيش نقول لكم بالسيف روحوا اشروا من عنده ولا، انا نقول لكم انا منين شريت. كل وحده تدبر راسها، كل وحده تشوف le magasin اللي يساعدها هي. انا ما ن obliger حتى وحده باش تروح عند واحد ولا تشري من عند واحد ولا، وكل وحده عندها ال magasin تاعها préféré. Alors قلت لكم نبداو ب les soins. الحاجة الاولى ديت des cotons disques كيما راكم تشوفوا لهنايا، ديت زوج les paquets parce que انا من le genre اللي نستعمل بزاف بزاف les cotons disques، donc ديت معايا زوج. ديت معايا patch pour le nez. Voilà، باش ما نطولش عليكم، ديت هدايا le bandeau، genre جاي كيما قماش تاع سربيته باش تطمو به شعركم قبل ما ديروا le masque. ولا ديت هادو ما ثاني بزاف عجبوني، pratiques، شغل c'est des éponges وفيهم منايا سربيته ومنا سربيته. نوريكم، voilà، genre تجي منايا شغل قماش تاع سربيته ومنا ثاني هدايا باش démaquiller به، c'est pratique على les cotons disques. وديت هادو تاني باش نحي بهم les masques و les gommages ولا. Voilà، هيا عندي un gel nettoyant de la marque SVR تاع les peaux grasses. ديت une mousse nettoyante تاع نيفيا. انا نحب نخلط ساعات les mousses et les gels nettoyants، نخلط بيناتهم. ديت معايا voilà eau micellaire تاع la marque نيفيا ووحده تاع la marque Pharmacie. Voilà، lingettes démaquillantes، donc ديت وحده تاع بيوجيني، surtout les مات الاولي كي تكونوا عرايس، c'est très important تدو معاكم هادوما parce que مات genre تعجزوا. وهذه تاع بورجوا. ديت تاني هادوما، c'est des brosses pour le visage باش نيتوايو بهم le visage، يجو en silicone. Voilà، une crème hydratante matifiante، crème de jour pour peau mixte تاع la marque Nivea. ديت هادية، c'est un gel pour le visage jour et nuit تاع la marque Pharmacie. وهدايا c'est un contour des yeux تاع la marque Caudalie. هادية la crème de nuit تاع la marque Diadermine. Une crème et en même temps masque hydratant de la marque Caudalie. ديت un baume à lèvres Labello، bien sûr ديت le rouge بدلت، et des patchs pour les yeux. Voilà، نسيت ما وريتلكمش هادوما، c'est des patchs pour les yeux تاع la marque Mim. تاني ديت un sérum anti-âge تاع la marque نيفيا. شوفوا كيفاش جاي لداخل، هذه جديدة je pense، جديد، jamais شفتو، يجو فيه des boules هكذايا. Normalement راكم تشوفوا. Et ديت un contour des yeux تاع la marque Nivea. غلطت ديت زوج، نتوما واحد يكفيكم، انا غلطت ديت زوج. Donc voilà, une crème éclaircissante Skinéal. Voilà, donc نتوما في les crèmes, une crème de nuit, une crème de jour, un sérum et c'est tout. هذا واش تسحقوا نتوما. Et ديت هنا un masque purifiant doux تاع la marque Nuxe Masque. ديت le masque تاع L'Oréal, l'argile verte, le gommage, pardon, تاع la marque L'Oréal. وديت هادوما les masques تاع l'argile اللي يجو en poudre، راهم يتباعوا عند Be Flower, argile rouge. Donc فيه 200 غرام وتخلطوه نتوما. هنا فيه les prix، دوك نحيلو le prix. Et pour les masques anti-chute، ديت هادوما les 3 ومازال عندي deux راهم لهيها ما جبتهمش، نسيت. Donc نتوما تدو معاكم ثلاثه يكفوكم pour un mois, c'est suffisant. Donc voilà. Bon, فهاديا la boîte كاين les pour le corps, les brumes, les déodorants، هادوما les trucs, les gommages et tout. Donc نوريكم انا واش راني ندي معايا. نتوما تحقوا زوج les pour le corps، واحد je sais pas باش تبدلوا les senteurs et splash تسحقوا زوج، même تقدروا تدو ثلاثة أربعة, c'est mieux parce que les splashes تبدلوا les odeurs، تبدلوا هكا شوية ريحة باش ما تكرهوش تاني. Et voilà, donc نبداو. ديت معايا هدايا le lait تاع فرفشه، c'est le sexy، هدايا le midnight الاخر تاعهم. ديت هدايا le lait تاع Le Petit Marseillais. Voilà, هذا nourrissant, il est bien. كان عندي واحد وعاود شريته. وديت هدايا تاع Nivea البنات، هذا ديكا، هذا هايل. Donc voilà, هدايا جديد، ديك خطره سيتو قعد لي فيه شويه، عاود جبتو باش نديه معايا. Bon, هنا ديت ثاني هدايا تاع la marque Yves Rocher. هدايا c'est une crème hydratante pour le corps mais en mousse تاع Énergie Fruits باش نتيستيها. وديت هدايا تاع Victoria's Secret. Voilà, وديت beurre pour le corps تاع فرفشه. هادو ما جدد، عندي واحد اخرين مفتوحين حنخليهم المانياس. دوكا نروحو les brumes. Donc ديت هادي la brume تاع Victoria's Secret. Donc ديت هاد la brume تاع Victoria's Secret، ديت هديه تاني تاع Victoria's Secret, c'est des nouveautés عند Be Flower. وديت هديه تاني جديده، هادي تريح بزاف هايله، تريح la fraîcheur. Alors c'est هادو هما. Après ديت les auto-bronzants. Donc ديت هذا تاع L'Oréal. انا j'adore، نحب نكون brunette، نحب نكون bronzée، ما نحبش نكون بيضاء. Donc هادي ديت معايا stock. Donc ديت هدايا اللي جاي شغل سيروم تاع L'Oréal، وديت هدايا اللي جاي lait hydratant fondant. Gommage, j'ai pris هدايا تاع le corps تاع Victoria's Secret، يريح بزاف هايل. وديت هدايا تاع la marque Nihil, c'est la base. Voilà, pour les déos وكامل pris هذا تاع Evidence نحبو، stick تاع Rexona. و هادوما les déos en كيفاش نقولوا لهم، les déos crème. Voilà, genre c'est une crème déodorante. Voilà, ديت هديه تاع la marque Cosméderme. Donc ديت هذا le bleu وديت le vert، بزاف هايلين، جايه la texture تاعهم كيما الجل، بزاف خفاف. وديت le rose. Voilà. Alors كاينه هاد القفه، انا راني حندي دوزاني تاع التحمام، زعما نقولوا shampoing, gel douche et tout، حنديهم هكا في قفه هكذايا. حاجه جديده. Voilà, حبيت نديرهم في هديه، mais هاديه راني دايره فيها دوكا كلش، فهمتوا؟ Genre راني دايره فيها gel douche, shampoing, sérum، سما les produits capillaires و تاع la douche. C'est juste parce que ما عنديش وين ندير دوكا pour le moment, le temps نسقمهم. Donc راني حنحطها لهنا، نحطها هكا. Voilà, c'est mieux. ونبدا نوري لكم بالوحده. ديت ثاني les shampoings magiques تاع la marque Clariston، ديت 10 واقيلا، ديت كاع les couleurs اللي نحبهم. علاش؟ Parce que انا نستعمل بزاف هادوما les shampoings، surtout دوكا مور العرس تكرهوا، genre تحبوا تبدلوا، تحبوا شعركم يكون couleur. زعما انا زعما par exemple, je sais pas est-ce que حندير بالياج ولا لا لا، ولا اللي حندير des mèches ولا je sais pas, pour le moment ما على باليش. Mais زعما لو كان ديروا بالياج ولا تحبوا تبدلوا، نحب نبدل، ندير le marron، نستناه يروح، كي نكره منه يكون راح ندير le noir. Voilà, c'est pratique. و surtout اذا كنت دايره le marron زعما couleur normale وقاعده تحبط لي la racine، ما نحبش نعاودها ولا ندير غير في les racines et tout. Voilà, donc ديت كامل les couleurs ديالهم. J'adore هاد la marque, j'adore. Voilà, donc pratique كيما قلت لكم. ما عنديش باك le noir، خلاص لي. لازم نجيب le noir قبل ما نروح ان شاء الله. كم راهم مخلطين هنا، ما مش كاع مرتبين، donc نبداو rapidement باش ما نطولش عليكم. donc ديت des protège-slips تاع اوان، ديت une brosse تاع les cheveux تاع la marque سواليس. Franchement اذا حابين des brosses ملاح لشعركم، je vous conseille بهادو تاع سواليس، بزاف pratiques. كاين هادو ما كاين الكبار عليهم، انا عندي الكبيره، donc ديت هادي. En plus ماشي غاليين، نديرو 45 الف je pense. Un shampoing تاع la marque كيرا جولد ومع le sérum ديالو que j'adore، باينة بلا ما نقولها لكم. Et وديت معاهم le masque كيرا جولد. Voilà pour les shampoings. Après shampoing et tout، واش كاين ثاني هنايا؟ ديت ثاني le shampoing تاع Énergie Fruits. Par contre ما ديتلوش l'après-shampoing تاعو، ديتلو l'après-shampoing تاع Nature Moi parce que هذاك استعملته، فتحته parce que هاد الايامات طاحت en panne، donc فتحته ما قدرتش نعاود نديه. ديت des lingettes تاع la marque موستيلا. انا j'adore les lingettes، نستعملهم بزاف بزاف بزاف، surtout في الصيف. Des cotons-tiges. ديت les gels douche تاع Énergie Fruits، donc ديت هدايا sucré يريح les bonbons، وديت mon préféré، voilà، تاع الرمان، j'adore. ديت تاني هادوما تاع la marque كوتيج، هدايا تاع الكاكاو et noisettes، يريح grave بنين، grave بنين. وديت هدايا اللي ريح تشينا، une crème de douche تاع la marque Énergie Fruits، طار les bouchons ها، لازم نحوس عليه. هدايا le masque تاع غارني، ما لقيتش هذاك اللي فيه الغوج، ديت هدايا نديباني به. ديت l'huile de coco، bien sûr لازم. ديت ثاني dentifrice et brosse à dents et bain de bouche، voilà، تاع كولغيت، c'est les meilleurs هادوما تاع كولغيت، هما ال meilleurs. ديت les lames هادوما تاع le visage، voilà، ديت تلقاوهم عند بي فلاور، جاب des modèles جدد، donc ها هم. ثاني un gel intime، voilà، تاع اورياج مع هدايا déo intime تاع فرانكو اوليفيي. ديت un sel de bain تاع la marque نهيل، normalement ندي plusieurs mais bon. ديت هدايا le shampoing sans sulfate تاع لوريال اكسبير. انا ديت 3 شامبوان، نتوما واحد ولا زوج maximum يكفوكم parce que voilà تخلوهم محطوطين برك. انا برك هادو ما كانوا عندي déjà. وديت هاد l'huile pour les cheveux تاع la marque Énergie Fruits، plus ديت une huile تاع la marque كيراستاز، la laque كيراستاز، parce que ندير شعري ondulé ما يشدليش، plus un shampoing صغير هكا تاع كيراستاز pour les déplacements et tout، pratique en plus باش نتيستي la marque، اذا عجبوني نشري les formats الكبار. وديت deux masques هكذايا تاع pour les cheveux parce que كي صغار، ديت زوج تاع كيراستاز، voilà. comme دوكا ماشي تاع normalement، ماشي لهنا، normalement مع les et tout، mais bon، une crème gommante تاع la marque اورياج، وديت تاني le lait pour le corps hydratant تاع la marque Énergie Fruits، و هاد الزيت تاع le corps تاني، l'huile sèche تاع Énergie Fruits. Alors pour le make-up، donc خيرت vraiment vraiment les trucs nécessaires. Donc لو كان نوريلكم peut-être مش حيجيكم بزاف، تقولوا لي لينا genre انت youtubeuse منا normalement تدي بزاف et tout، mais non، ديت l'essentiel parce que عندي بزاف ماكياج وخسرت دراهم برك نعاود نشري واحد اخر. Voilà، حنوريكم لي حنومباليوهم كيما فهمتكم قبيله، لي حنومباليوهم ونشبحوهم et tout، mais الاخرين يروحوا في des cartons هكذايا. Donc ديت une palette هكذايا كبيرة تاع la marque ريفولوسيون، فيها des highlighters، des blushs، des bronzers. شوفوا قد منها كبيره. Palette toujours تاع la marque ريفولوسيون، donc نمسحهم parce que كانوا مغبرين. تاع ريفولوسيون فيها les highlighters، les pinceaux كيما راكم تشوفوا لهنايا. هادوما les pinceaux جابوهم بي فلاور جدد، بزاف هايلين، la qualité تاعهم هايله. Donc ديت plusieurs، donc نفتحهم ونديرهم في une pochette. Alors ديت des palettes هكذايا تاع la marque فرفشه، ديت هديه la highlighter و nude هديه parce que j'adore les palettes تاعهم pigmentées et tout. ديت une palette تاع les highlighters تاع la marque ريفولوسيون، voilà، وهديه تاع la marque بوداير parce que هايلة هديه تاني. ديت une palette هكذا تاع les concealers تاع la marque ريفولوسيون، c'est des correcteurs et tout، pratique تاني. ديت هادوما les palettes تاع ميبلين، ديت زوج، ديت هديه jaune وهديه اللي جاية pink، voilà. وهديه تاع موضة pour tous les jours تاني تاع الخريف وكامل. ديت تاني هديه تاع la marque LA Colors، LA Colors normalement هكا اسمها، nude. هذه c'est une marque américaine، vraiment عجبوني les couleurs اللي فيها الداخل. et en plus ديت هادوما les palettes تاع la marque Pudaier. ها هي كيفاش تجي، بزاف شابين ال packaging ديالهم et tout، et هام les couleurs اللي فيها. ديت هادية ال rose و noir، voilà. صغار، شوفوا شحال شابين البنات، يهبلوا، تاع la marque Nocibé. donc تجي هكا تفتح صغيره، شوفوا les couleurs اللي فيها، فيها ال pêche، vraiment هادوما ديروا بيهم un look. وهاديه اللي تجي هكا تفتح aussi، فيها des couleurs rose، mauve et tout، doré. شوفوا قد منهم، vraiment صغار، يجوا داخل porte-monnaie ويجوا داخلهم. هادوما la palette تاع la marque Révolution، c'est la nouvelle palette واسمها New Natural. ها هي كيفاش تجي، شوفوا les couleurs اللي فيها، on dirait Huda Beauty، ماشي on dirait Huda Beauty، c'est la Huda Beauty، dupe تاع Huda Beauty. franchement la pigmentation تاعها ديكا، سيتها سواتشيتها carré من الفوق et j'adore les couleurs ديالها. donc اذا ما تقدروش تشرو Huda Beauty تقدروا تشرو هديه، ما باليش شحال le prix. la palette تاع la marque Golden Rose، علاش عجبتني؟ parce que فيها، نوريكم هذه، بزاف pratique، نحب بزاف les palettes هكا. donc فيها un blush، highlighter، un bronzer، وفيها des fards à paupières. هادية تاع Révolution، هادية فيها beaucoup plus ال marron، ال moutarde، ال vert et tout، انا ما عنديش كاع هاد les couleurs. هاد la petite palette La Vie en Glow تاع L'Oréal، فيها واحد les highlighters، واحد la pigmentation، واش نقول لكم. ال make-up، la suite، donc كاين fond de teint et tout، دوك نوريكم. vraiment d'ailleurs ولا من لهنايا هادو هما اللي تحقوهم نتوما، peut-être تنقصوا شوية les blushs ولا. donc ديت une crème teintée تاع la marque MAC. شوفوا، سيتها عند بي فلاور، هذا ال numéro C20، سيتها عند بي فلاور تما، سواتشيتها ودرتها في وجهي شوية وخليتها. franchement ديغا، on dirait c'est شغل BB crème، mais بزاف بزاف عجبتني هادية. ان شاء الله منا لهذاك النهار نسيها ونقول لكم عليها. ديت un fond de teint couvrant l'Infaillible Total Cover. ديت un fond de teint léger تاع Bourjois Healthy Mix. voilà، نتوما تاني تحقوا une BB crème، un fond de teint خفيف et un fond de teint couvrant، c'est la même chose كيما انايا. une poudre libre، voilà، تاع Bourjois، c'est ma préférée، ديت وحده. ديت un bronzer عادي تاع Golden Rose، une poudre compacte، voilà، تاع Bourjois la Healthy Mix، هذه جديده. ديت un fixateur تاع L'Oréal Infaillible. و لكمش ديت هنايا une palette تاع L'Oréal فيها les rouges à lèvres. ما باش يدير لهنا parce que les rouges à lèvres راهم ملهيها. donc ها هي فيها des rouges à lèvres rouges et tout، بزاف le rangement تاعهم نوريهم لكم bien sûr. هادوما c'est des blushs تاع la marque Golden Rose، j'adore les blushs تاعهم، j'adore، vraiment هايلين. donc ديت اربعة blush هكذايا satinés تاع la marque L'Oréal. ديت une palette هكذايا تاع la marque W7 ولا W7، ما على باليش، un highlighter، فيها deux blushs، 3 blushs، un highlighter et 3 blushs، et franchement j'adore، voilà، بزاف pratique. ديت un anti-cernes تاع la marque Maybelline، voilà، هذا ال anti-âge. ديت هاد le mascara Paradise Extatic، ال waterproof، ماشي الاخر parce que الاخر ما عجبنيش، باش نسييه تاني. هدايا primer pour les cils، voilà، تاع Golden Rose. ديت un mascara، donc ديت un mascara هكذا volume، ديت un mascara تاع Bourjois، voilà. ديت تاني ماسكارا تاع Kiko، هادوما parce que كانوا عندي، sinon نتوما واحد يكفيكم. ديت le NYX هدايا، c'est une base à paupières. هدايا le NYX، c'est un fixateur pour les sourcils. ديت une base تاع la marque Farmasi و une base صغيرة هكا تاع la marque NYX و un fixateur صغير تاع la marque NYX. هادوما les mini formats نحبهم انايا parce que voilà يجوني pratiques كي نحب نديهم معايا ولا. وديت une poudre compacte واحدة اخرى تاع la marque Golden Rose، هذه فيها SPF. ديت le brow pomade، هذا شغل تاع قلت لكم. ديت هدايا، c'est un gel تاع les sourcils، pommade brow، سبا باش ترسموا به حواجبكم، parce que تاعي تاع اناستازيا هذاك خلاص لي، قريب يخلص لي. وخفت ما نلقاش et tout. قلت نديباني بهذا تاع Révolution، طاح، نديباني بهذا تاع Révolution le temps لي تبان. Et قلت لكم شنو هذا؟ recourbe-cils، وهدايا c'est كيفاش نقولوا highlighter liquide تاع la marque Moda، mais هدايا ماشي highlighter highlighter، vraiment حاجة خفيفه، نسييه ونقول لكم. Voilà، pochettes هكذايا، هادو تلقاوهم عند بي فلاور، بزاف شابين، بزاف pratiques، بزاف mignonnes. عندي plusieurs plusieurs plusieurs. Donc الاولى تجي هكا transparente، la deuxième تجي هكا صغيره. Voilà، ها هم كيفاش يجوا لداخل، و la troisième تجي هكا. شوفوا شحال شابه، بزاف شابه، عجبتني، donc ديتها، ها هي. وديت هاد la série pochettes هكذايا، فيها 3 لداخل، دوك نوريهم لكم، تاع la marque Kérastase، très très bonne qualité. Donc تجي هذه الاولى الكبيرة كامل، هاي ثقيله. انا دايرة فيها هادو، ما لقيتش وين نديرهم، نسيت ما وريت لكمش. ديت une brosse تاع سيشوار تاع la marque Babyliss Pro، voilà، c'est l'original. ديت un miroir، ها هو يجي في ال rose gold. ديت مساسك تاع شعر، هادو ما حطيتهم لهنا ما باليش علاش، وهادو ما les limes. Donc و la deuxième trousse، شوفوا شحال تجي شابه، شوفوا شوفوا la qualité. صغيره، صبروا نديرها لكم هكا تشوفوها. شوفوا شحال شابه، تهبل. شوفوا، franchement عجبتني بزاف la qualité ديالهم. Donc قلت فيها هنا مكتوب فيها Kérastase. صح غاليين بزاف هادوما البنات، على بالي شحال le prix، mais على بالي بلي غاليه، mais وشنو، اذا تحبوا تنفيستيو في une série تاع les pochettes هكا les top، je vous conseille بهاديه. عجبتني بزاف la qualité ديالها. شوفوها لداخل البنات، شوفوا واحد la qualité top. Bon، كيما على بالكم انا عندي lisseur ديالي هذاك le Remington هايل، donc راني حنديه معايا، حندي le séchoir تاعي تاني جديد، parce que ما عنديش بزاف من اللي راهو عندي، مانيش حندي اسمها هادوك جدد، ديت برك هذا le truc جديد، même le boucleur تاعي جديد. عجبني هدايا تاع Babyliss، brosse chauffante، سيتها فوق شعري، parce que علاش؟ دوك نفهمكم. انا حبيت حاجة لي pratique، genre كي ندوش ما نقعدش نجبد في شعري بالبروصه والسيشوار، منا كي يكون مزروبه ولا راني خارجه بالخف ولا مانيش حابة ندير brushing ولا مانيش حابة ندير lisseur، genre حاجة بالخف، surtout مع راني ندير lissage brésilien، le حاجة تجيني ساهله، donc c'est juste باش نشف شعري وباش يولي لي شوية bien هكا خفيف et tout. Donc لقيت هذه عند بي فلاور دير 12500، ديتها، قلت هيا لينا معليش، في حياتك ما كي حتخسري والو. Donc ها هي كيفاش تجي، ها هي. Donc هذا الخيط ديالها et tout، وها هي كيفاش تجي منا، تشعل وتزيد وتنقص. يجوا فيها هادو les trucs هنايا en silicone، تجي هكا في ال rose، بزاف شابه. سيتها، مدت لي l'effet اللي كنت حباتو انايا. C'est alors هادوما تاع راجلي. Donc واش ديت له؟ قلت له bon، انا نجيب لك bien sûr، كيفاش انا نهار كامل نهضر على ال cosmétique وعلى الوسمو تحكي نتايا، donc انا نجيب لك. Donc درت له une pochette هكذايا Gucci، voilà، و un coffret هكذايا. هادو ما تلقاوهم عند بيفلاور هكذايا واجدين، pour ما باليش راجلك، الخوك، ال copain ديالك، l'ami ديالك، ولا تحبي ديروا له un cadeau في l'anniversaire ديالو ولا في كاش مناسبه. يتباعوا هكا des coffrets عند بيفلاور في هاد السلة هكذايا، ويومباليهم لك. انا فتحتهم باش نوريهم لكم، ويدير لكم فيهم يا واش تحبوا نتوما، يا كامل la gamme تاع Nivea. يا bon، la gamme Nivea c'est la meilleure pour homme، انا pour moi ريحتها ديغا. Donc voilà، وعنده même des pochettes، عنده بزاف عفايس. بداو هنايا كاين، استناو دوك يبداو يطيحوا. هنايا كاين un shampoing، كاين هذه la crème تاع ال rasage، voilà، كاين un stick ها هو، كاين هدايا l'eau de Cologne اللي يديروها مور ما يحفوا، كاين هنايا déodorant، voilà، ويريحوا واحد الريحة يا البنات. وهدايا gel douche، هذا gel douche en même temps تقدروا تستعملوه même تغسلوا به وجهها، يغسلوا به وجههم، و gel douche و شامبوان، هذايا 3 en 1. هذه واش كاين؟ درت له bon، dentifrice، brosse à dents Oral-B. درت له لهنايا une crème pour les mains apaisante sans parfum Neutrogena، هذه ما فيهاش الريحه، هو ما يحبش les crèmes اللي فيهم الريحة ويديه نشفوا بزاف. Donc قلت ندخلوا الثقافه، لازم ندخلوا الثقافة تاع même الرجال تستعملوا une crème hydratante، un gel nettoyant، une brosse pour le visage، تستعملوا des crèmes pour les pieds، لازم ندخلوا الثقافه. Donc هذه ما فيهاش، ما عنده حتى حجه، ما فيهاش الريحه. وكاينه هديه، ما باليش est-ce que تعرفوها، هديه à l'aloe vera. هذه انا كنت نستعملها لرجليا. ليا انا بابا et franchement dégâts pour les pieds، les mains ما سيتاش فيهم، كنت نستعملها رجليا et franchement هايله. دوك هو عنده problème تاع رجليه، ديتها له باش يستعملها لرجليه كيما كنت نستعملها انا. et le gel nettoyant درت له هذا تاع روشان، كنت حنجيب له نيفيا mais هو ما يحبوش، على بالي ماهوش حيستعملو parce que تاع رجال الاخر ما يعجبوش، يقول لي نشف لي وجهي بزاف et tout. donc هذا تاع روشان une fois عطيت له واحد غسل به عجبو، عاود جبته له. voilà، وجبت له pour le visage bien sûr ma préférée، جبتها له باش يغسل بها وجهه parce que تاني الرجال normalement لازم ندخلوا لهم الثقافة تاع نتوما تاني تنقوا وجهكم bien وديروا gommage وديروا، mais bon مش كي راح يستعمل كلش، mais نسي نحاول نقول لكم. امبالينا كامل لي كيما راكم تشوفوا، مازالت غير هاد السلة هادية اللي مازالت، ومازالوا تاع بيبيش parce que حبيت نديرهم له بال rose. درنا حاجة simple normale، ما حبيتش حاجة بزاف مغنتقه et tout، genre حبيت حاجة vraiment simple و parce que حنفتحهم ونقطعهم هذا ما كان. donc هنايا كاين les parfums ما وريتهم لكمش البارح، donc كاين كامل les parfums راني حنديهم معايا. le parfum راني حنديرو في العرس مازال ما ديسيديتش، je pense راني حندير ال Hypnôse هدايا ولا ندير Yves Saint Laurent هذاك le Black Opium الاخر. دوك نشوف نتوما زوج يكفوكم largement، واحد تاع العرس واحد تاع كل يوم et c'est bon. هنايا درنا les soins ديالي tout من هيها، كاين هنا دوك نوريكم من هيها، صبروا نوريكم هذا قبل. donc هنايا كاين les faux cils كيما شفتوا، زدت les faux cils نوريكم لكمش نتوما parce que قلت لكم كاين عفايس اللي نسيت وريتهم لكمش وزدتهم. donc زدت les faux cils تاع Arcancil، زدت تاع فرفشه ثاني راهم ملهيها. voilà هنا كاين les rouges à lèvres دوك نوريهم لكم، و les parfums داكو حابين تشوفوهم ب les détails دوك نخلي لكم في la barre d'infos la vidéo تاع les parfums اللي حنديهم معايا parce que ما زدت حتى واحد. brosse تاع séchoir. voilà donc هادوما مازال زيدتهم عليهم لي اختي. وشوفوا هنا هذه ما بعدش دوريتها لكم، شوفوا شحال شابه شحال pratique. تجي une boîte هكا يجي فيها لهنايا هذه تاع les sacs، يجي فيها un miroir و une brosse. هذه ما وريتها لكمش ثاني نسيتها. justement les rouges à lèvres ديالي، donc كاع les rouges à lèvres درتهم هنا اللي راني حنديهم هاهم. après دوك تزيد هي برك، دوك راني دايرة 3 rangements انا واحد فوق واحد، دوك يربطوهم لي لهنا بالحاشيه كلش باش ما يطيحوش باش ما يتفتحوش، وتزيد تشبعهم لي دير لي غير un nœud ولا genre مانيش حنديرهم بهذا السيلوفان. دوك كاين beaucoup plus parce que impossible نوريكم كلش، كاين beaucoup plus هادوما تاع les Bourjois، هادوما هادو les Velvet، هادو golden rose، هادوما كاين بزاف منهم. كاين voilà c'est tout، هذا ما كان. انا كملنا la vidéo، ان شاء الله تكون عجبتكم وان شاء الله نكون فتكم، نقول لكم تهلاو في روحكم. و voilà هذا trousseau تاعي، كل وحده دير على حسب مقدورها، وكل وحده دير واش تستعمل، ما تدوش بزيادة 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 ومن بعد ترموهم برك parce que ما عندكم ماكو حد ديروا بهم. voilà j'espère نكون عاونتكم. et قولوا لي تحت في les commentaires واش راكم حابين تشوفوا les vidéos، زعما واش متخصوا ولا حابين نزيدوا تشوفوه. بالك نزيد نقدر ندير لكم après كي نروح لداري ان شاء الله نزيد نوري لكم، نمد لكم des bons plans كلش. donc اذا ما كنتش تبعوني في انستغرام خليه لكم لهنايا، تبعوني في انستغرام هكا تشوفوا les stories وكلش. et voilà c'est tout، نحبكم تهلاو في روحكم، bisous.